السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل مهم يطرح بالنسبة للفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024، وكذلك ممكن أنه يطرح من طرف الإخوة والأخوات الذين هم إن شاء الله ممكن أنهم يقدموا على القرعة وأنهم ينتظرون نتائج القرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2024. إذن بالنسبة للتساؤل المهم الذي يطرح، هل ممكن في حالة أنه لم نتمم الإجراءات يحق لنا تقديم التماس من أجل الحصول على الفيزا أو إعادة النظر في الملف الفوز؟ هنا سوف نجيب بأنه قانون الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية هو واضح وصارم يشتغل عليه بضوابط. نقصد هنا بأن هناك عدد الفيز أو التأشيرات التي تمنح للفائزين هي محددة ولا يمكن تجاوزها أو تخطيها. كذلك عدد المهاجرين الذين يفوزون ويحصلون على فيزا القرعة العشوائية الأمريكية هم من مختلف البلدان، وبالطبع البلدان التي مسموح لها بالتقديم على القرعة الأمريكية. كذلك هناك تاريخ وتوقيت محدد من الفوز إلى أن تتبعها الإجراءات تتبع إلى أن نصل إلى الإجراءات الأخيرة. بالطبع الإجراءات الأخيرة كذلك لها تاريخ وتوقيت محدد لنهايتها. إذن هذه الأشياء كلها تصب في الظروف الخاصة التي تتعلق بكل فائز بالقرعة الأمريكية. ممكن لهذا الفائز عند فوزه بالقرعة الأمريكية أنه يتمم الإجراءات إلى أن يصل إلى الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية، وممكن لفائز آخر أنه لن يصل إلى الإجراءات الأخيرة أي الموعد والمقابلة. إذن هناك حالتان. وكذلك نؤكد بأن هناك أرقام الفائزين التي تعنى بالفوز، منها من تعطى لها الأولوية على حسب جاهزية الملف أو ما يسمى باستمارة الدائس 260 التي نرسلها إلى مركز كساسي بالولايات المتحدة. بالطبع هذه الاستمارة تخص كل فائز، يعني ما بعد الفوز يقوم بإرسالها إلى كساسي وينتظر دوره. إذن القانون المرسوم والمنصوص عليه في الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية يظل صارما محترما لا يظلم أحدا، ويشتغل عليه على حسب الظروف التي وضحناها لكم قبل قليل. ولا يمكن لكل الفائزين أنهم سوف يصلون إلى المرحلة الأخيرة لإتمام الإجراءات والحصول على الفيزا، بل البعض منهم فقط، وهذا سارع المفعول منذ أن بدأ قانون الهجرة عن طريق القرعة إلى الولايات المتحدة. وللتأكيد إذا أردنا أن نضعكم في الصورة أكثر وأكثر ولكي تتفهموا الأمر، عدد المقدمين الفائزين بالقرعة في مختلف البلدان مقارنة بعدد الفيز التي تمنح وهي محددة بالطبع هو أكثر ومضاعف بشكل كبير من العدد الفيز المحدد، والذي سبق أن وضحناه وهو 55,000 تأشيرة. وبالطبع هذه التأشيرات أو هذا العدد يقسم على مختلف البلدان التي تنتسب لكل قارة باسمها. إذن نؤكد بأنه الفائز إجراءاته تجري ضد الساعة. ممكن للبعض عند الفوز يتمم الإجراءات إلى الأخير، والبعض الآخر رغم الفوز فلا يمكنهم إتمام الإجراءات للحصول على الفيزا، وهذا عائد للظروف التي تدخل في صلب إجراءات القرعة الأمريكية من البداية إلى النهاية. وسوف نوضح بأنه بعض الفائزين ممكن أنه مثلا هذا الفائز يصل إلى الإجراءات الأخيرة، أي أنه
يتوصل برسالة الموعد والمقابلة لأجل المقابلة بالسفارة الأمريكية، وللأسف ممكن ترفض له الفيزا بسبب من الأسباب. الرفض ممكن هنا في المباشر أمام ضابط الهجرة، بالطبع له أسبابه، والأسباب هي متعددة تختلف من ملف إلى ملف آخر. سوف أوضح لكم مثلا سبب تسبب في مشكل رفض الفيزا للمعني بالمقابلة. هنا هذا السبب ممكن إصلاحه مستقبلا، مثلا عدم وجود شهادة ثانوية عامة أي بكالوريا عند المعني بالأمر، فلازم هذا الفائز الذي رفضت له التأشيرة أن يشتغل مستقبلا على هذا السبب، أي لازم إصلاحه لكي يتحصل على ثانوية عامة أي بكالوريا، وبالطبع ممكن أنه يقدم على القرعة الأمريكية من جديد. إذن هذا سبب من الأسباب ممكن إصلاحه مستقبلا في حالة أنه رفضت التأشيرة للشخص المعني بالأمر، ما بعد المقابلة. هنا ممكن أنه مستقبلا أنه يشتغل على الحصول على ثانوية عامة أي بكالوريا، ممكن أنه يقدم على القرعة الأمريكية من البداية وينتظر النتائج. هذا هو الحل، ليس هناك من حل آخر. وللتأكيد لا يحق لهذا الشخص المعني بالمقابلة أن يقوم بطلب التماس عند اجتياز المقابلة في وقت المقابلة بالسفارة بتاريخها، مثلا يطلب الحصول على الفيزا هنا عند الرفض المباشر، خلاص انتهى الأمر، ويجب أن ينتظر المعني بالأمر العام المقبل للتقديم على القرعة الأمريكية من جديد أي من البداية، وينتظر مستقبلا هل يفوز أم لا. والرفض كما وضحنا يختلف ما بين الملفات التي تعنى بالمقابلة. هناك من لديهم مشكل كبير يسبب الرفض للفيزا، لهم أي هؤلاء لا يحق لهم ولا يسمح لهم التقديم على القرعة الأمريكية من جديد في العام المقبل أو العام القادم. إذن هنا الفارق هو موجود بين الحالات، هناك مشكل وسبب يسبب الرفض للبعض، يحق لهم التقديم من جديد على القرعة الأمريكية السنة المقبلة. يجب انتظار النتائج المستقبلية، هل هناك من حظ للفوز أم لا. وكذلك هناك إخوة أو أخوات آخرين من الذين رفضت لهم الفيزا يوم المقابلة، لا يحق لهم التقديم على القرعة الأمريكية في العام القادم، لأنه المشكل أو السبب الذي تسبب لهم في رفض الفيزا هو غير مقبول، غير مرغوب فيه، وفيه خروقات لقانون الهجرة إلى غير ذلك من مسببات الرفض. بالطبع هذا اتضح لدى ضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة. إذن هؤلاء الذين رفضت لهم التأشيرة يوم الموعد والمقابلة بسبب غير مقبول، هنا لا يمكنهم التقديم على القرعة الأمريكية من جديد، أي أنه بالطبع هذا السبب لا يمكن إصلاحه وهو غير مقبول لدى قانون الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن هناك حالتان، الحالة الأولى ذكرنا ممكن أنها تصلح المشكل في حالة أنه رفضت التأشيرة، بالطبع ما عليهم إلا أن يقدموا السنة المقبلة وينتظروا النتائج، إما الفوز أو لا فوز. وكذلك هناك حالة أخرى في حالة أنها رفضت لها التأشيرة، وبالطبع السبب هو سبب كبير شكل مشكل في رفض التأشيرة، فهؤلاء بالطبع لا يمكنهم التقديم على القرعة الأمريكية، لأن سبب رفض الفيزا هو مشكل كبير ولا يمكن إصلاحه أو استدراكه مستقبلا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن بعدما وضحنا لكم الحالات التي وصلت إلى الإجراءات الأخيرة أي الموعد والمقابلة، ننتقل إلى حالة أخرى. بالطبع هنا نؤكد على الذين لم يصلوا إلى الإجراءات الأخيرة.
هؤلاء في حالة أنهم لم يصلوا أو لم يتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة، هنا نؤكد قد انتهى الأمر بالطبع، لأن هذا جاء مزامنة مع نهاية إجراءات القرعة، لأنه استقبال الموعد والمقابلات له وقت محدد كما سبق أن وضحنا لكم عبر القناة، ينتهي في شهر 9 من سنة 2024، وهذا بالطبع يشتغل عليه منذ بداية قانون الهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية. إذن في هذه الحالة بالطبع مخول للذين لم يتمموا الإجراءات أن يقوموا بالتقديم على القرعة الأمريكية من البداية، أي من جديد في العام المقبل، وينتظروا نتائج إما الفوز أو أن ممكن الحظ لم يحالفهم مستقبلا. هذا هو القانون، ليس هناك من شيء فعله، لأنه وضحنا لكم الوقت يجري مع إجراءات الفائزين بالقرعة، ممكن أن نصل إلى نقطة الفصل والحسم وممكن لا. هذا قانون لازم تفهمه وأخذه بعين الاعتبار لكي لا ننصدم بالواقع في حالة رفض الفيزا وفي حالة لم نصل أصلا إلى الموعد والمقابلة. ونؤكد كذلك بأنه حالات أخرى ممكن أنها تصل إلى الموعد والمقابلة وتنتقل إلى إجراء إداري، منها من تتحصل على الفيزا بعد الإجراء الإداري، ومنها من لم تتحصل على الفيزا لأسباب غير مقبولة أو عائدة إلى الفائز الذي استهان بأشياء سببت الرفض كنسيان وثيقة أو أخطاء أو ظهور شبهة في ملفه. بالطبع كذلك لا يحق لهذا الذي رفضت له الفيزا أن يقدم التماس للحصول على الفيزا ما بعد المقابلة، إلا هناك بعض الإخوة الذين ينتقلون إلى إجراء إداري ممكن أنهم يتحصلوا على الفيزا، والبعض الآخر الذين انتقلوا إلى إجراء إداري بالطبع لن يتحصلوا على الفيزا ولا يسمح لهم بتقديم التماس للحصول على الفيزا. أي أن القانون الذي يشتغل عليه ما بعد رفض الفيزا هو ساري المفعول على كل من هو فائز بالقرعة العشوائية الأمريكية. إذن هنا نؤكد، سبق أن ذكرنا لكم قبل قليل هناك أسباب ممكن إصلاحها مستقبلا بالنسبة للفائز الذي هو فائز بالقرعة الأمريكية. في حالة أنه أصلح المشكل الذي سبب الرفض مستقبلا، ممكن إن شاء الله أن يقدم على القرعة الأمريكية من جديد، ليس بالمشكل. وفي حالة أن السبب هو غير مرغوب فيه لدى الشخص المعني بالرفض يوم الموعد والمقابلة، هنا لا يسمح له ولا يحق له التقديم على القرعة الأمريكية من جديد. للخلاصة، كل من هو فاز بالقرعة الأمريكية وأتمم الإجراءات إلى أن وصل إلى الموعد والمقابلة في حالة رفض الفيزا له، فلا يمكنه أن يقدم التماس للحصول على الفيزا ما بعد المقابلة، ويجب أن يتقبل الأمر كيفما هو. وبالطبع هذا ساري المفعول على كل ملف يتعلق بالفائز، وبالطبع القانون ساري المفعول على الكل، لأنه هناك رفض وهناك منح للفيزا يوم الموعد والمقابلة، وبالطبع هناك من لا يستحق الحصول على التأشيرة أو الفيزا، وبالطبع التأشيرة تمنح لمن يستحقها فقط. هناك رفض للفيزا في حالة أنه هذا الشخص الذي يعنى بمقابلته هناك مشكل تسبب له في رفض التأشيرة له. هناك سوف نجد المؤهلات غير متوفرة، الشروط الموضوعة في قانون التقديم على القرعة العشوائية الأمريكية هي غير متوفرة في فحوى الملف إلى غير ذلك. إذن هناك نقاط وضحناها لكم، لازم أن تشتغلوا عليها بضوابط. ما بعد المقابلة في حالة أنكم أتممتم الإجراءات فهناك قانون صارم، لا يمكننا أن نقدم التماس مثلا لأجل الحصول على الفيزا أو مثلا إعادة النظر في ملفاتنا إلى غير ذلك، لأنه
كما سبق أن وضحنا لكم. القرعة العشوائية الأمريكية تظل ضربة حظ ما بين قوسين. ممكن أننا نسمم الإجراءات إلى الأخير، ممكن أننا نسمم الإجراءات إلى أن نصل إلى الموعد والمقابلة، ممكن أنها ترفض لنا التأشيرة، ممكن أنها تمنح لنا التأشيرة، وهذا بالطبع لازم أخذه بعين الاعتبار. وبالطبع يدخل في القانون الموضوع فيما يتعلق بالهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة، وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.